القاضي الإقليمي أو من يمثله، رئيس قسم التعمير ورئيس لجنة التعمير ورئيس لجنة الميزانية والشؤون المالية لدراسة هذا الموضوع بشكل مستفيض ورفع تقرير عند نهاية أشغال اللجنة، عند نهاية أشغال اللجنة على اللجنة المالية اللي بات فيها.